ناصر البيت ديالو ها هو صافي كينعس هو تسمع ناصر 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 راه صحاب لهم شنو عنده راه الفلوس من الجزائر الفلوس من هذا ما عنده والو ناصر ها ها الموطا ديالي ها الما فين عايشين بنتي كنقول انا فين الفلوس ديال الجزائر فين غنجبرو حنا الفلوس ديال الجزائر ما جبرنا ديال المغرب غنجبرو ديال الجزائر فين غنجبرو حنا الفلوس حنا ما عندناش حنا ضعفاء غير عندي شويه ديال الرز طيبتو في الماء باش غادي ناكلو قلت له كلشي هذا الشيء استحمل منه ولكن حتى يداو لي ولدي ما غنستحملش دا ولدي حرقوني على ولدي حرقوا الجيران كاملين حرقوا الشعب كامل زائد الريف علاش اش درنا هنا حنايا اش درنا مطالبين غير الحقوق ديالنا ويديروا لنا هذا الشيء لا ما يديروا لنا شي هذا الشيء حنا ما غنقبلوا شي واخا نموتوا كاملين ما غنقبل شي انا ما غنقبل شي ولدي حرقني ولكن ولدي باطل ياك جاوا للدار اش لقاو في الدار هرسوا عليا الباب ما دقوش هو يكون كاين هنا غيسلم راسو هو كان بغا يسلم راسو غير الناس ما بغاوش يكقلوا غير حقوا راسنا ولا سلم يدي راسك وانا هذاك طلعت مع الصحه ولدي يا ولدي قال لي ما تخافش واخا قلت له انا راه ما درت حتى شي حاجه كيقول فتحوا قلت له يا انا ماشي باش غنفتح له قلت له علاش كتهرسها انا غنفتح لك الباب قبل ما نوصل الباب كان ضربها ضربها واحد الحديده كبيره دخل كيما دخل يمكن صحاب له هذاك ناصر هو ماشي ناصر كاين شباب فيه ولد عمو جبدو داه من هنايا ضربو هيدا جرو وانا كنجبد في التيك البوليسي ما عميت ما كنشوفش كنجبدو من السروال كنقولو طلقو هذا ما دار والو هو يضربني بالركله سيدي صافي انا مشيت في غيبوبه مشيت هزوني السبيطار ملي جيت لقيت الدار ديالي اش غنقول كلشي رولوها هرسو رولو هادو مهرسوهم الباب مهرسة الدنيا مكرفسة لداخل هزو شي كتوبة الراجل هزو واحد عطاك فاش كيسجلو ويس بيرنا ولا كيف مسمي هذاك انا عطاه لي ولدي قال لي ما هذا هذا الحياة ديالي قال لي ما هاك خبعو مشى مسكين يحطو ليه على الماء قلت له انا ولدي نديرو تحت الفرج ديالي ماشي يكون بغيت نخبعو كاين هذاك راه غنرميه يكون بغيت انا ما فيه حتى شي حاجه غادي نرميه انا نشبر الحجر وندقو ونرميه قال لي هذاك الاسراد الحياه ديال يما قلت له ولدي تخبعتو مشاو قلاوه من تما ودابا كيرميو ديك التصاور فهمتي هذوك التصاور اللي خرجوا دابا في انا هذوك ديال هذاك اللي قال لي مسكين هذا راه اسراد الحياه ديالي انا كنطاب واحد السادس هو الملك ديال البلاد وحنا عنده كنبكيو حنا ما عندنا بوشي ملك غير هو واخا هاد الولد خارج ماشي خارج كيدي هو اللي عندنا ما عندنا حل انا كنضربو يشوف فينا حنا ضعفاء ما عندناش ما بحالناش ولادي ما خدامينش كامل كيف بغيتي هاد الولد غادي يطلع ولا ما خدامش كيف غادي يطلع هاد الولد اللي ما خدامش فوق ما تخليه يجبر يماه مريضه ما تجبر باش تشري دواء ما تجبر ما ياكل اربعه ولكن انا كنضرب واحد السادس ملك ديالنا ماشي حنا نكرناه ملك ديالنا كنبغيه يجي عندنا هنايا يمشي هيدا الشارع ولد واحد ما يقرب عنده بلا شنو كان كيجي في السيف هو مني كان كيجي في الشارع ودائما كيمشي حتى واحد ما كيقرب عنده حنا ماشي كنكرهوه ولا لا ولكن هو خاص يشوف فينا حتى هو ما عرفناش هيدا ماشي شدني كل ساعه يدهموا الديور يديو الدراري لا باش لا يقبض لينا الحق ديالنا حنا كنطالبو هو اللي عندنا زعما عمر ما كرهنا ولا عندنا بحقد عليه ولا دائما كنبغيو كنبغيو كنقولو هو زعما ماشي شي واحد اللي غادي يجي حسن منه يحكم علينا زعما الصراحه ماشي غادي نكذبوها كاع واخا هو واخا كيهضر هيداك لا كيقول لك شكون دابا اللي غادي يجي شريفي والله الا هيدا ماشي غادي ننكر يجي شريفي يحكم علينا لا لا والله الا في الدار هيدا كيقول دائما هي هذه الهضره يقول لي كل اللي غادي يجي احسن منه والله العظيم ماشي دابا راه شوفي بسم الله ولكن ماشي يدير فينا هذا الشيء لا ما خصوش يدير فينا راه حنا الشعب ديالنا بعيد ديك النهار ملي سمعت راه هو في دار البيضاء قدم فين في غنجبر انا باش نمشي الطريقه كامله انا كنموت مع الطريق باش نمشي نشوف ولدي فين ما عنديش باش نمشي ما عنديش انا كنبقى النهار ما كنبقى باش نجيب الخبزه
من يجيب الراجل تجوز فرانك كيكون كل شيء كيجبد في غتجبدها واش هادوك اللي حكامين علينا هكا ياخذوا 7 مليون 10 مليون احنا ما جبرنا غير باش نعيشوا ما جبرنا بغينا نديروا دارنا بغينا نديروا الاموال ما بغينا غير باش نعيشوا نكونوا مستورين داكشي اللي كنطالبوا الاخر يديروا فينا هادشي هكا كامل نقدروش نستحملوا هادشي كامل نقدرش انا نستحمل انا غادي نتضحر غادي نقتل راسي على ولدي ولا ما تلقوني انا نقتل راسي انا ترى انا فيا السكر ما شربت الدواء ما كليت ما والو انا ما كناكل ما كنشرب على ولدي غادي نقتل راسي يا ولا ما تلقوها نقتل راسي نحرق راسي ونحرق معايا ولادي اللي ما قداميتش اش من عيشه هادي ما احنا ما عايشينش احنا ما عايشينش احنا ميتين وغنموتو احسن بعدها